يا مصطفى يا صفوة الرحمن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن الحمد لله الذي أعطاني هذا الغلام الطيب الأوداني صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن قد سال في المهدي على الغلمان أعيره بالبيت ذي الأركان صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا حتى أقاموا بارق البنيان أنت الذي سميت في القرآن صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى الرحمن مكتوب على الجنان صلى عليك الله في الأحيان صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن يا ربنا بالمصطفى العدناني اغفر ذنوبي ثم أصلح شاني صلى عليك الله يا عدناني يا مصطفى يا صفوة الرحمن اللهم صل وسلم وبارك عليه ولما أراد الله تعالى إبراز حقيقته المحمدية وإظهاره جسما وروحا بصورته ومعناه نقله إلى مقره من صلبة آمنة السفلية وخصها القريب المجيب بأن تكون أما لمصطفاه ونودي في السماوات والأرض بحمدها لأمواله الذاتية وصبا كل صب لهبوب صبا وكسيت الأرض بعد طول جدبها من النبات حللا سندسية وأينعت الثمار وأدنى الشجر للجاني جناه ونطقت بحملها كل دابة لقريش بفصاح الألسن العربية وقرت الأزرة والأصنام على الوجوه والأفواه وتباشرت وحوش المشارق والمغارب ودوابها البحرية واحتفت العوالم من السرور كأس حميان وبشرت الجن بإغلال ثمنه وانتهكت الكهانة موهبة رمزانية
وأخرج بقبله كل حجر خبيث وفي علا حسنه ذاب وأوتيت أمه في المنام فقيل لها إنك قد حملت بسيد العالمين وخير البرية فسميها وضعتي محمد إنه ميلاد الشريف مدرسة عالية فرقانية الخلومة. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. وإلهكم إله واحد لا
يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يئوده حفظهما وهو العلي العظيم لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تؤملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا ولا تؤملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا ربنا ولا تؤملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا وانصرنا على القوم الكافرين. الجنة